اليوم أيها الأصدقاء درسنا مميز، هو إضافة رمز مع رقم مع احتفاظ بتنسيق هذا الرقم لكي يجمع، وبعد الجمع يتم معرفة الناتج، وفي النهاية الناتج الموجود يضاف له هذا الرمز. لنعطي مثالا، نحن لدينا الآن هذه الأرقام. لنلاحظ هذه الأرقام، يتم إضافة رمز معها، وهذا الرمز موجود في التنسيق. هنا هذا الرقم 400 و300 و800، أنا فقط أكتب الرقم وهو يضيف الرمز. فإذا في هذه الحالة الناتج هو علاقة جمع افتراضية، لكن تعطيني الرمز أيضا. ماذا تم في هذه الورقة؟ وسوف نعود للورقة السابقة. الورقة 1 تم إضافة تنسيق لهذه الخلايا بإضافة هذا الرمز الذي هو 0.2 علويات ثم مسافة ثم عذرا الانقطاع أيها الأصدقاء. فإذا هذا التنسيق الخاص بهذا الرقم هو 0.2 علويات بينها مسافة والرمز ثم فاصلة منقوطة وفاصلة منقوطة. هذا الرمز نستطيع أن نضعه في الكوستوم، وبهذه الحالة أي رقم نكتبه يضاف له هذا الرمز. والناتج أيضا هي علاقة جمع، أيضا تم إضافة لها هذا التنسيق. إن هذا الحل سهل جدا. أما الحل الثاني هو عبارة عن كتابة، لنفترض أنه جاء لدينا عن طريق ملف نصي بيانات ولها هذا الرمز. كيف يمكن أن نجمع هذه الأرقام مع الرموز وثم إضافة الرمز لها؟ عملية الجمع لا تجمع، علاقة الجمع لا تجمع الرقم معه رمز، معه أحرف نصية. فإذا يوجد هذه الدالة التي تقوم بعملية الجمع، ضمنها يوجد دالة ليفت، وضمن دالة ليفت يوجد دالة سيرش. دالة السيرش هي، لكي نشرحها، تبحث عن المسافة. نلاحظ بين الرقم والرمز يوجد مسافة. في هذه الحالة نحن نقول لدالة السيرش ابحثي لنا عن المسافة الموجودة في المجال من أي 2 لأي 4. فإذا دخلنا وطلبنا F9 لهذه الدالة نرى أنها تعطينا رقم 444. فإذا بعد 4 محارف توجد هذه المسافة. هذا الناتج ماذا نستفيد منه؟ نستفيد منه لدالة الليفت التي تقول استدرج لي المحارف الموجودة من ال4 محارف موجودة من هذا المجال الذي هو من أي 2 لأي 4. فإذا دالة الليفت إذا طلبنا F9 نلاحظ أنها استنتجت فقط من 400 و300 و100، لكن جاءت كنصوص. إشارة الناقص ناقص تعطى لكي تحسب كأرقام. في هذه الحالة هذه الدالة كمصفوفة تحسب الناتج وثم تضيف له إشارة آد مع إشارة نصية مع فاصلتين علويات مع ضمنها الرمز الذي نحن نطلبه. فإذا حصلنا عن نتيجة بطريقتين. الطريقة الأولى نحن فقط كتبنا الأرقام ودخلنا إلى التنسيق. الطريقة الثانية جاء
اللقب معه الرمز. في هذه الحالة علاقة الجمع يلزمها 3 دالات لكي نتجاوز عملية الجمع ونستدرج منها الأرقام ثم نضيف لها هذا الرمز الموجود. شكرا لمتابعتكم، أرجو أن تكون هذه المعلومات مفيدة لبرامجكم. نلتقي غدا إن شاء الله.